اللهم اجعل يوم الجمعة يوم خير لنا، مكفرا للخطايا، فاتحا للأرزاق، مملوءا بالأجر، مصحوبا بالعافية، ومختوما بالمغفرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا من فتح بابه للطالبين وأظهر غناه للراغبين وأطلق ألسنة الصادقين، ألهمنا ما ألهمت به عبادك الصالحين، وأيقظنا من رقدة الغافلين، إنك أكرم منعم وخير معين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا، اللهم آمين. سبحان الله وبحمده، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أسألك حسن الخاتمة. اللهم